السلام عليكم، صباح الخير اخوتي، صبحتوا مزيانين؟ الحمد لله. فيديو جديد عاوتاني ان شاء الله ديال الصيدة. المهم اخوتي، هاد المرة بلاصة جديدة، بلاصة اكتشفت فيها البارح، جبرت فيها الطوارات هنا في هاد الواد، وكاينة الفوق ان شاء الله. نطلع نترمي شي نصبة. البارح شديت هنا، شديت واحد البركة هنا يا خوتي، ولكن التليفون كان عندي خاوي من charge، التليفون كان خاوي من charge، ما جبرت كي نبدا نصور. ولكن ان شاء الله هاد المرة التليفون دابا مشارجي، غادي ان شاء الله نصوركم فيديو ان شاء الله بحول الله. المهم بقاو معايا، حيت انا مشيت الطفلة، جيت من هنا، جيت من هنايا ولات رجعت عاوتاني حتى الموتور، الموتور بقى لي بعيد. هانتوما كتشوفوا الكرة نسيتها، تا هو فين هوايا، المسائل ديالي فين نخدم بها، وهادشي اللي كاين. المهم بقاو معايا خوتي، الا كاين شي حاجة غادي نبارطاجيها معكم. المهم اخوتي، راه النصبه بين ديك الزيتونه، ها هي فين دارتها، بين الزيتونه والزيتونه، وانا اخترت الريح هنايا خوتي، حيت كيجي راه هنايا كيهودي شحال مرة فينا من الواد. ودابا ان شاء الله غنستنى راه كاين شي طويرات اخوتي. هذا اين اذا كانوا الطويرات اخوتي هنايا، حيت البارح خليت الطويرات هنايا، الا ولاو ان شاء الله غادي نتفرجوا عليهم، ما ولاوش عاوتاني غادي نتنقلوا بحال العادة. هادشي اللي كاين اخوتي، بقاو معايا حتى الاخر ان شاء الله. شحال الطير طالع راه هنا. هنا الطير موجود هنا اخوتي، كيطلع يرعى في الجهة، ولكن دابا طالع على الكاماتشو باقي ما جاش المقنع. المهم بقاو معايا، ها واحد جهة. وجا نزل في الشجرة راه فيناتي. واحد اخر هو ذا، هو تخوش من النص، بنزل حداه اخوتي. راه حدا النص واقف. راه واقف حدا النص اخوتي، خلى العواد وهو الارض. الله يطلع اخوتي، بقاو معايا. الطوير اخوتي واحد انفر، واحد اخر ها هو جا يدور بالنص، والله ما بغا ينزل. هي كاينه شي طوير طايح تما ما عرفتوش شنو ها هو. خوش اخوتي راه ها هو اخوتي. اللي بحال شي طويار كيف ركل تما في الارض، ما عرفتش شنو. الطويرات كيجيو اخوتي هما مخوشين بان ليهم. ان شاء الله غادي نمشي نشوف شي هذاك اللي طايح تما، هذاك هو اللي خوش ديك الطويره اخوتي. اللي بحال شي تفركل تمايا، حط هنا تما بقى واقف كيشوف الاخر الفروجة. كاين والو اخوتي، ما عرفتش علاش تخوف. المهم غادي نبدل الضربة. اللي واحد طاح اخوتي، ما عرفتوش واش كان ماتشو ولا المقرن. بقاو معايا نشوفه. صغير اخوتي تبارك الله. هذاك الصغير اخوتي تكيور، هذا هو الجحمد. ها واحد اخر. كيتخوى من النصب اخوتي، كي هو الدارس كيتخوى من النصب مخوش. خصني يكون خششلو. هو طالع، هو طاح، هو طاح اخوتي. بقاو معايا، باقي واحد اخر في الزيتونه هنايا، والله ما بغا ينزل. بقاو معايا، انا غادي نمشي نحركو راه في الزيتونه بحال الله يبغى يهود. واحد محشي في هاد الزيتونه ما بغاش يخرج منها. صنف على الطرزون ما بغاش يخرج. فين هو طاح؟ ياخذ ابو فين طايح اخوتي، كاين هو تبارك الله، اللهم بارك وزد في ذلك. ها انا اخوتي عاد كورة، دابا يرجعوا على خير. بقاو معايا يكون على خير. ها يبانو الطويرات اخوتي ولكن مخوشين. هاهما دابا شحال ولاو ثلاثة تبارك الله، اللهم بارك. شوفوا معايا، هما ولاو ثلاثة، واحد بقى معلق ومشيت كنجري. كنت باغي نصور لكم ولكن بقى معلق اخوتي، هذاك الشيء باش مشيت كنجري. هادشي اللي كاينه. المهم بقاو معايا، مازال نطورات هما كاينه الفوق كيرعاو مخوشين اخوتي. دابا يرجعوا ان شاء الله، يقراو الامان ويرجعوا. هادشي اللي كاين، كاين جوج كره ونتيو تبارك الله، اللهم بارك.